لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يعني العقل زينة، بس هنا عندهم بقى العقل زينة في الباترينا. يعني أنا عمري ما شفت هذه العقليات في حياتي أبدا. يعني كل الناس العرب شرقا وغربا فرحانين بفوز المغرب وفوز مصر الكبير والساحق على نيوزيلندا، وإنه أول فوز في تاريخ مصر على الإطلاق. وبشوف يعني ولاد صغيرين من مشجعي نادي الزمالك مين اللي متخن دماغهم. يعني انا عارف بقى، طبعا عارف ان الوزعه والهجاص وفله ومله وقله دول اللي مالين دماغهم ان المنتخب الوطني المصري العزيز هو منتخب الاهلي. انا ما اعرفش مين اللي اداهم الفكره دي. يعني اقول لك والله، يعني واحده اخت اردنيه تقريبا او سوريه جابت يعني حاجه تكسف. ولد مشجع صغير عنده في العشرينات كده بيحلف بالله، بيقول والله ما مشجع منتخب الاهلي ده حسام حسن. هو ولا منتخب الاهلي ولا منتخب حسام حسن ولا بتاع حد خالص. ده اسمه يا حبيبي المنتخب الوطني المصري. طول ما احنا بهذه العقليه، يعني لو كان قوام المنتخب من اغلبه من نادي الزمالك واحد او اتنين بس من الاهلي، نقول طبعا الاختيارات وحر فيها المدير الفني. يعني ممكن ازعل، انا ما بقولكش ما ازعلش، بس ان الزعل يوصل او العقليه دي توصل بالزعل، او انت تاخد على خاطرك بطريقه يعني كلها غل وحقد وقرف. يعني هذا كبيرهم الذي علمهم السحر. يعني شايفين هم الرؤوس. حتى الراجل الكبارة، يعني انا بعت له تعليق بقول له يعني الاستاذ فتحي سند يعني قيمه وقامه اعلاميه رياضيه في الوطن العربي كله في افريقيا. يعني يقول يعني نحن لا نبالي ان حسام حسن يعدي دور المجموعات، احنا اللي يهمنا ان يروح دور ال 16. ده مش انجاز اصلا. وانه يغلب نيوزيلندا ده مش انجاز. امال ايه الانجاز يا استاذ فتحي؟ استاذ فتحي سند عيب، انت راجل كباره وبتفهم يعني ايه ان انت تحقق اشياء ما كانتش بتحقق قبل كده. بيبقى اسمه يعني انجاز. ده انجاز التعبير. يعني عيب انت تنساق ورا خزعبلات العيال الصغيره والشغل الصغائر، شغل الصغيرين اللي مش واعيين ولا فاهمين ولا مدركين. انما انت راجل كبار، عيب لما تطلع منك انت. يعني الكلام ده ما طلعش من حسن شحاته ولا فاروق جعفر ولا بتاع. الناس كلهم حساسين وبيفهموا الكلام بيخرج ازاي، ان هم مثل وقدوه ونموذج. انت ازاي تطلع الفكره انك تسفه من اللي عمله حسام حسن اللي بيشبه المعجزه الكرويه. احنا كنا بنروح يعني لما مؤاخذه ننشر الغسيل بتاعنا الوسخ في العالم كله في كاس العالم ونرجع، واللي رحناهم 4 مرات. يعني قول لي المره اللي احنا كسبنا فيها، احنا ايه ماتش وحيد بس اللي احنا تعادلنا فيه بتاع هولندا بتاع مجدي عبد الغني اللي قعد يذلنا بيه. ودلوقتي طبعا خلاص بقى شيء من الماضي السحيق ومش هيقدر يقول لنا اي حاجه تاني خلاص. يعني محمد صلاح بعتها له في وشه وقال له طبعا خلاص، يعني انا الهداف التاريخي لمنتخب مصر، انسى بقى يا جماعه مجدي عبد الغني. طبعا هي دعابه طبعا لطيفه. شوف الروح الحلوه. يعني محمد صلاح ولا زملكاوي ولا اهلاوي ولا بتاع، بس عمرنا ما نزعل منه. يعني حتى لو قال لك انا بشجع الزمالك حر. انما واحد زي فتحي سند، انت عيب ان تطلع منك كامل الفارغ ده. حسام حسن عمل انجاز، اول فوز في تاريخ مصر. انه ان شاء الله ان شاء الله يعني بنسبه 75% احنا اجتزنا دور المجموعات. ربنا يوفقنا ان شاء الله في ان احنا نصعد لدور ال 16 ان شاء الله 32. يعني ولا عزاء للغلاويين ولا الحاقدين ولا الصفراويين.
وعيب تعلموا الولاد الكلام الغلط. بس اللهم قد بلغ، اللهم فاشهد. العقل زينة في الباترين.